Coucou البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. مرحبا بكم معايا. اليوم راح نديروا درس تاع واش درس راح نديروا مع بعضنا كيف ما نفصلوا الطراشن تاع الكوزينة. OK، درك انايا عندي هنايا الميطره، هي الميطره تاع القماش، فيها القماش تاع 90 سنتيمتر. le mètre هذيك راح نقسموها على زوز، يعني نحكموا نطبقوا القماش تاعنا. انا ça y est هنايا فصلت القماش تاعي، mais نعتلكم واحدة. هذه torchon الكبيرة، torchon الكبيرة تجي القياس تاعها 90 على متر، parce que كاين في بلايص يديروا هادو الكبار، ولا كاينين الناس يشتيو السرافت الكبار خلاص، وكاينين الناس يشتيو الصغار شوية. كل منطقة وكيف ماه وكل ناس كيف ماه. نزومي فيها شوي. شوفوا كيما هنا مثلا، ها هي المتره تاعك انتيا دركا المتره تاعك كيما القماش اللي عندي انايا في هذيا la bande لهنا، donc حنا نيفيتيو la bande هذيا ونخدمو. درك نجيب القماش على الجهة المغلقة، يعني نقفلو هنا، نقفلو هكا، نقفل القماش ونحكم على هنايا. نحي هذيا باش نعتلكم فيه الاخرى ومن بعد نعتو شوفوا الاخرى. ها هي لهنا، ها هو القماش تاعنا هكا باين. شوفوا هكا est-ce que يبان لكم مليح ولا لا. هكا درك كيف ما نديرو، واش القياس اللي نديروه لحنا؟ كاين شي ناس البنات يديروا 35، وكاين يديروا 37، كاين اللي يدير 40، وكاين اللي يدير 45. انا جربت خدمت بال 37 وخدمت بال 35، mais جابوني شوية صغار، malgré هي juste serviette برك، يعني مش راح تحتاجيها بزاف، mais quand même كاين ناس تحب حاجة كبيرة. انا بالنسبة ليا 37 حاجة مليحة، mais كاين يحبوا اكثر. درك انا يعني لازم نلبيو الطلبات تاع الناس كامل. هي واش تروحوا نديروا، نحن نخير يعني القياس المليح المتوسط اللي ما كبيرة ما صغيرة، مليحة. هو 40، ديما ندير 40. نحكموا القماش تاعنا، قلنا هنا بما انه هنايا نبدل فيه هذه اللقطة هذه هنا، donc هذه نيفيتيوها، حنا نيفيتيوها ونروحوا للجهة اللي من هنا. نحسبوا 40 سنتيم تاعنا، نحسب كيما هكا 40 سنتيم تاعنا. ها هي طيح لي لهنا 40، ها هنا باش تبان نطلعها شوية. ها هي طيح لي لهنا 40 سنتيمتر. انا نجي لهنا ونقص ولا نطراسي لهنا. شوفوا من بعد البنات كنقص شوفوا كيف تخرج لي هذه النتشه. هذه النتشه نروحوا نديروا بها حاجة واحدة اخرى، يعني كاينين افكار بزاف بالقماش هذوما les sheets هذوما، كاش نهار نديروا عليهم فيديو حتى هما. قلت لكم هنا نديروا 40 ونقصوا. كي نقصوا نحكموا tout au long القماش تاعنا، tout au long القماش تاعنا هذاك نحكموا نقصوه كامل، يعني سوا شرينا متر، سوا شرينا مترتين، 3، 4، شريتي rouleau تحكمي تقصيها كاملة. ومن بعد واش ديري لها؟ تروحي تكفيها في الجناب. كنا نعتلكم هذه juste serviette كبيرة برك، هذه نعتلكم فيها كعات متر. كنا نعتلكم كيف ما هدرتها انايا. ها هم هنا عندنا بزاف قماش، حكمت كما الطريقة اللي قلت لكم، قصيت ها كي قصيتها. بعد واش رحت درت انايا؟ رحت كففت من هنا في الجناب، كففت من هنا وكففت من هنا، وهذه بما انها هي الجهة على الحاشية من هنا، ايا رحت كففتها حتى درك. انايا واش راح ندير؟ نحكم هنايا نقيس 40 سنتيمتر، هنا 40، من هنا ندير 40. نحكم نقيس من هنا 40 سنتيمتر تاعي، وين جات 40 سنتيم تاعي؟ هنا نطلع لكم شوية تشوفوا. ها هي 40 سنتيم تاعي، ونعين يا اما نعين بالطباشير ولا نحكم نقص direct نطراسي بالمقص. بعد ها هي انا نشتي نطراسي بالمقص طول. ها هي 40 تاعنا. بما اننا هنا كففت من هنا ندير 39 برك، هذه الجهة اللي من هنا ندير 39 ونروح نكمل طول. ها 39 نروح انا نكمل طول. هذه هي السرفيطه، بس نتبع الخط هذا. voilà تبع الخط هذا. كاين اللي يشتي يديرهم هكا على بعضاهم، كاين تحبي تهزي هذه. وتحطيها على اختها وتقصي. تحبي لا، انا ما نحبش الطريقة هذه parce que ما يجيوكش كيف بعضهم الكل. في الاخر تلقاي واحدة ناقصه شوية بسنتيم، واحدة زايدة بسنتيم. انا نحبهم الكل قد بعضهم، ما نحب لا الزايد لا الناقص، كامل قد بعضاه. ونجي نقص. ها هذه تاني زيد نديرها 40 même هي، سمحوا لي البنات، هي 40 تاعها حتى هي. كلشي بالقياس، يجيو كامل قد بعضاه هكا. ونحي نتبع برك الخط هذايا، ساهل خلاه للتفصال القماش هذا. هاو ال support مسبق لي برك البنات، ما لقيتش كيف معاه. هذه نديرهم كامل، نوجدهم كل كيما هكا، نقصهم هذا كيما نقول انايا هذا كان الخيط هذا كامل، ونزيد الخط الاخر parce que يخرجوا زوز هكا وهكا. ها نحطهم فوق بعضاهم، ومن بعد نهز بالكعبة، نهز بالكعبة ونروح نكفف، نهز بالكعبة ونكفف. ها هي الطريقة تاعها كيفاه تكفف باش تجي الحاشية تاعك واقفة. ديريها هكا، بعد نجيبها لهنا كيما هكا، ومن بعد نزيد ندورها لهنا هكا كيما هكا، ونحكم نخيط. bien sûr ما ننساش ال point d'arrêt باش ما تتفتحش ال serviette تاعنا، لانه كاينين هذوك تاع السواقي اللي كيديو كيما نقول هنا تاع الورشات هذوك، تخيط تجي تخيط طول، تلقاي روحك نتيا à chaque fois مع الغسيل ومنها تلقاها خرجت، تلقاي الوحدة هذه خرجت، ولا كاينه اللي تحكم تكفف لك هك هك، مش professionnelle هذه الكفة، مش professionnelle. مية وحده هذه ساهله و même temps تعطي تجي الوحدة تاعك واقفة وحدها، ال serviette تاعك تجي واقفة وحدها. هذه البنات دوك نحطها في ال machine ونعتلكم. درك البنات جبت ال machine تاعي، درك نعتلكم كيف ما تتخيط. كيما قلت لكم نحكمو نديرو المثلث هذا، من بعد نجيبو هذيا ندورو هكا ونخدمو. bien sûr كما قلت لكم ما نساوش ال point d'arrêt باش ما تتفتح لناش الكوا. طار لي الخيط. كما قلت لكم نمشيو من بعد نديرو ال point d'arrêt باش تجي الخياطة تاعنا bien finie. نكفو على نص سنتيم برك، ما نكبروش الكفة البنات، نص سنتيم برك. نحاولوا الخيوط هذوما اللي يخرجوا نعاودوا ندخلوهم بعد. كي نوصلوا لهنا للحاشيه نزيدو نعاودوا اللقطة هذيك بعد، نجيبوا المثلث، نديروا المثلث تاعنا، نزيدو نركدوا القماش ونعملوا اللقطة هذه، تجي ال coin تاعنا fini. ها تجي ال coin تاعنا fini. نديرو ال point d'arrêt. كيما هكا، كيما هكا البنات تجي مفينيه وكل شيء. هاي تجي واقفة وحدها و c'est bon. هادو هما الصراف تاعنا 40 على 40. شوفي هنا القياس المناسب خلاص وصاي. درك نكملهم كامل نعطيهم لكم في الاخر كيف ما، ونعطيلكم تاني كيفاه نديروهم l'embarrage تاعهم. هنا دوك نحدوهم مع بعضنا، لازم نحدو الحاجة تاعنا مليح باش نقدموها، ما نروحوش هكاك برك نمدوهم هكاك، لازم نرقدوا الخياطة و même temps يترخف الخيط هذا كي تطلق، parce que حنايا كي نخيطو راهو الخيط يتشبح. نحدوهم هكا على الخفيف، وكنا عتلكم كيف ما نطبقوهم ونديروهم l'emballage تاعهم وكل شيء. راني حاكمه التليفون بيدي البنات على بها تصوار كيما هكا. دركا هنايا دوك نشوفوا مع بعضنا كيفاه نطبقوهم. كاينه اللي تحب تطبقهم كيما هكا كاريات ومن بعد ديرهم هكا وتحطهم في l'emballage تاعها، ولا تحبي حتى ديرهم كيما. المهم التطباق راكم تعرفوا البنات كل وحده كيف ما تحب تطبق. كيما هكا، كل 6 في sachet. دركا البنات الساشيات هادو هما الساشيات اللي نخدموا بهم. هادو هما الساشيات كي يجيو 100 ب 33000، 35000، كل واحد كيف ما يبيع فيهم. شريو بال100 خير ما تشريو بالكعبه. كنت تروحوا تشريو بالكعبة يبيعها لكم ب 1000 ولا ب 1500 من عند ال mercerie. mais انا اول بداياتي كنت نشري بالكعبة من عند ال mercerie، من بعد وليت نشري من عند اللي يبيعوا الحوايج تاع الكاطو ولا حوايج تاع le gros ولا l'essentiel. هذوك l'emballage هذوك ما يبيعوهم 133، 35، تجيكم خير و même temps تجيكم حاجة présentable. خلاص الخدمة تاعكم انتم حطوا في الساشيات وديروا les stickers اللي خاصين بالمشروع تاعكم، هكا حاجة تجي présentable وباينه باللي متعوب عليها وباينه باللي خاسرة كيما نقولوا عليها، مش كيما عودوا كاكا سرافت مطيشين هكاكا كل واحدة وين تديها له، ما مش حاجة professionnelle، هكا خير. OK البنات، درك انايا عندي la quantité هذيا هنايا، كل واحدة حطها هكا، حاطه ستة ستة ستة. نحددهم هادو، ما نزيد نحدد هادو. شوفوا معايا القماش هذا وسي وشحال مليح. ندير هكا، شوفوا معايا القماش هذا وسي وشحال باهي، شوف يسخف. شوفوا معايا هنا la finition كيف تجي واقفة واقفة وحدها تهدر، ربي يبارك. ها دوك نحط في l'emballage ونعتلكم كيف يجيو. ها هنا الساشيات باش تشوفوني كيف نحطهم. نجيب ثلاثة نحطهم فوق بعضهم، نحطهم هنايا، نزيد نعدل ثلاثة الاخرين حتى هما ونحطهم هنا. voilà هكا، voilà كملنا الخدمة تاعنا، خدمة متقونه مفينيه كل شيء. هاي نعم السراف تاعنا. et voilà البنات، هذا هما السراف تاعنا كيف ما خرجوا. كل ستة تحطوهم في sachet، ثلاثة من وثلاثة من. عطيتكم كل الاسرار. تاكدوا من الخيط برك، لازم تنحيو الخيط كامل، ما تخليوش فيهم الخيط. وهذا مكان ما تنساونيش البنات من الدعم، ديروا abonner للقناة، ديروا j'aime، commentaire يفرح قلبي. و bye bye، bisous البنات. نسيت ما قلت لكمش البنات على le prix تاعهم وشحال يتباعوا. هادوما يتباعوا 6 ب25، كاين في مناطق بيعوهم 6 ب30، ولا الحوان تبيعوهم 20,000، وكاينين اللي بيعوا اللي يديوهم عليكم قال mais قال انا نظن ما تخرجكش. OK البنات، 100 تاني بالقياس هذا راح تخرج لك 4، mais يكون ديري قياس قل راح تخرج لك 6. OK البنات، هذه هي، وتبقوا على خير حبيباتي. ما تنسونيش من دعواتكم ومن j'aime partage للقناة تاعي باش تتعرف كما راكم تشوفوا فيها، راهي بداية جديدة. وكونوا معايا في les commentaires البنات، راني نقرا كامل les commentaires ونرد عليكم واحدة واحدة. bye حبيباتي.